فما هذايا légendaire، هذايا full option بال toit panoramique ouvrant وعلى سابعة. هذايا تسلفوا فلوس، تمدهم له لين انت تنساهم اللي انت سلفته، وكي تشوفه تتذكره. انت يغزر لك، تقول له على السلامة، تحضر في روحك باش تجبد له على الموضوع، معناها كل غزره متاع تذكرتني ولا نفضحك، متاع كل ما يحشم، معناها تقول له اهلا، لاباس؟ هكا بالضبط. يقول لك اهلا بيك، شو احوالك؟ لاباس يا ولدي، وينك يا ولدي؟ لاباس، شنو احوالك؟ الحمد لله، عايشك، لاباس يا ودي، وينك انت؟ توحشتك انا ودي، وش بيك غيبت؟ انا اللي غيبت لاباس، انا متاع شو احوالك؟ هلا ça va، اسمعني، تستحق اي حاجة كلمني. نستحق فلوسي، نستحق فلوسي اللي بديتهم، انت نسيتهم، عندك الحق، عندهم 5 سنين هم. نسلفك وتعرضني في الشارع وانت اللي تبقق عينك فيا، يا لطيف، يا انا نبدا ندربك على وجهي، انا نمشي لحضرة رجال تونس ونقول لهم وجهي بندير نحبه باش نتربى انا، لا يلزق هكا نبدا باش نتربى انا، باش نتعلم انا. يا ولدي يا ولدي، راهو لازمك تخبي وجهك مني، وليناش راضين بذيك زاده يا اخي. وليتش نتمنى انا ماذا بيا تهرب وجهك يا اخي. علاه متاثرين بالدولة انتم؟ ما تاخذوهاش عبر الدوله، راهي حاجة خايبة الدوله، راهم عباد اشرار هذوك يحبوا يقتلونا. علاش تعمل كيفهم انت يا اخي؟ تعطيني الماء اقصى باش نرضى بنتونيه، معناها شو كيما الدولة تخلي لك المشاكل الحياتية ذيك باش تقعد ديما على اعصابك، يطيشوا لك ال provocations في الشارع، ال provocations في الاداره، هكا يمشي يشد عليك، ما نجمش ينحيها لك هذاك. الناس تخاف على الاسر تيكيات يردهم بالفلسه ولا شنو ولا marché noir، شكون باش ياخذوا؟ باهي، كان انا نصلح لك هذوك الكل باش تحل عينيك على ما اكبر. لا، خليك غاديك باش تحمد ربي اللي روحت للدار. انت تعمل لك هكا، معناها في عوض ما نتمنى ترجع لي فلوسي نولي نتمنى تهرب وجهك عليا. بعدها سيادتك انت وليت في عينيا تخزر لي هكا في عيني، انا حشمت دورت وجهي. انا شو لين حشمت هكا، قلت يا ربي ما طلعش توا غلط فيه انا. مش غلط، نفس الشلغوم، نفس الشعر من الوذنين خارج ما نحاهمش. يا ودي توا كيفاه هكا؟ يا وقح يا صحيح الرقعة يا كبير البقعة نتاع قلبك هذيك السواد، يا ودي رجع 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 الفلوس، رجع.